خويا، انا اول projet رسمي خدمت فيه هو ياقوت وعنبر. ياقوت وعنبر. تنمروا عليا مزيان. كنتمنى ربي ينصرني لانه كنحس براسي مضغوطه دابا في هذا الوقت. كلشي ملهي في راسو، حتى واحد ما كيتيق انه دخل شي واحد براني من غير العائله. كنت حامله وكنت كندير مجهود triple يعني، والممثلين ماشي كلهم عارفين اني حامله. غيتا مرحبا بك. الله يبارك فيك. رمضان كريم علينا وعليك في كل ما تمنيتي ان شاء الله يا ربي. نهار كبير هذا بوجودك اخويا، وفرحانه بزاف انا معاك. انا فرحان بزاف. شنو بغيتي نكملوا الحلقة بغيتا ولا بام رانيا؟ شنو كتفضلي؟ اللي جاتك خفيفة على لسانك كولها. انت بحد ذاتك معايا هذه حاجة خفيفة على قلبي وعلى لساني، ولكن انت شنو كتفضلي اليوم؟ اللي بغيتي. غيتا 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 شنو عندك اسرار؟ غيتا عندك اسرار ما تعاودي؟ وانا راه ملي قلت لك غتجي السر شنو قلتي مع راسك؟ بقيت كنحاول نفكر واش عندي شي اسرار، ولكن ما عنديش زعما en général ما عندي، sinon شي حاجة ممكن ما تتقالش، ولكن فكرت بزاف لقيت حتى اللي ما يتقالش ما عنديش. ما عندكش. الا كانت شي حاجة قليله ما تتقالش، شكون الشخص اللي تقدري تعاوديها ليه وانت مرتاحة كتقولي سري بصح في بير؟ كاين شي انسان ولا شي انسانه؟ على حساب شنو هي ديك الحاجة. اللي كانت شي حاجة هكا ديال l'âge ديالنا. انا مريم صاحبتي. مريم. تحية لمريم. الله يحفظك ليا. ها ولا كانت شي حاجة ديال الناس الكبار؟ ماماك. كانت شي حاجة من غير زوار تا هو كنعاود ليه كلشي، mais généralement هاد الثلاثة خواتاتي. المهم زعما عندي الحمد لله من نعاود. كل فترة في حياتنا كتدور لنا افكار. شنو الافكار اللي كدور غيتا دابا في راسها دائما؟ شنو الحوايج اللي كيطيحوا لك في راسك دابا مؤخرا؟ دابا surtout من بعد ام رانيا. ام رانيا. الافكار اللي كيطيحوا عليا، يا ربي تحفظ لي بنتي، يا ربي نبقى نكون قد المسؤولية ونعرف نربيها وتكبر مزيان وما نديرش شي غلط، لانه سبحان الله الام قد ما دارت كتحس بتانيب الضمير، كتقول ياك ما نديرش حاجة غلط راه غنأثر على واحد الانسان في حياته كلها. donc هادشي اللي مبرزطني. صعيبة التربية غيتا، مسؤولية كبيرة انك تطلع انسان عنده توازن نفسي وفكري وعاطفي صعيب. شوف الدراري الصغار واحد الكائن يحاول الانتحار في كل لحظة وانت خصك تعتقه صافي، وغيهز شي حاجة باغي يلوحها غينتحر يطيح من السداري، انت خصك تبقى حاضي. شنو هما القيم والمبادئ اللي تربيتي عليهم وكتربي عليهم دابا رانيا واخا باقا صغيرة، ولا اللي غتربي عليهم بنتك؟ حيت انا عارف كنت واحد الانسانة كتكتب ورقة والسيرة. شنو هادشي باش كدوز مع un ami ديالك؟ خويا انها تكون صادقة. تكون صادقة في كل شيء داكشي ديالها. شي انا تكون انت كتعرفني جود مزيان، انا واحد الانسانة صادقة بزاف، صادقة في كعيتي وفرحتي، ولا شي واحد يعز عليا راه صادقة معاه، شي واحد ما يعزيش عليا كتبان فيا. donc صادقة بكل شيء. ما كتعرفيش تمثلي في الواقع، كتمثلي غير قدام الكاميرا. جدا في التمثيل في الواقع، وانت اكثر واحد عارفني كيت راه كتبان فيا sur place، mal à l'aise كتبان فيا sur place، فرحانة كتبان فيا، ناشطة كتبان فيا. وهذه حاجة خايبة ولا زوينة غيتا؟ هي كتجبد المشاكل. كتجبد المشاكل. خلقات لك مشاكل في حياتك شوية، ولكن تعلمت انه نتعامل معاك واخا ما يكونش عندي معاك. واخا كتحسي براسك صعيبة؟ لا، خدمت عليها لانه في ال domaine ديالنا ما يمكنش غتكون فاهم مع كل شيء، ما يمكنش. donc حاولت نخدم عليها واخا يكون ما عنديش معاك ما غنافقكش، ولكن غنتعامل معاك correct كيف كيقول. شنو هو السر اللي غتعطيني على غيتا الام؟ ماشي غيتا الممثلة، ماشي الفنانة، الام، شي سر؟ خويا شنو نقول لك، السر هو انه اكتشفت راسي صباره. ياك صباره بزاف، وواحد القوة سبحان الله ربي كيعطيها لك، واحد القوة خارقة. انا كيف كنت قلت لك حماتي ما دازت ساهله بتاتا، donc من مورا الولادة كان داكشي صعيب، جاني واحد le changement ما فهمتش، هو زوين بزاف وصعيب بزاف، ولكن اكتشفت انه صباره سبحان الله الله كيعطيها لك. علاش قلتي صباره؟ على شنو داز عليك؟ هو الا جينا نبداو من الحماله، دازت حماتي صعيبة، لانه انا في 3 شهور الاولى كنت خدامه، كانت عندي مسرحية وكان عندي مسلسل، يعني داك الضغط رهقتي نفسك، ما ارتاحيتش بتاتا، باغا غير نعس. المهم الامهات غادي يفهموني انه في ديك la période كتكون باغا غير تنعسي، باغا غير نعس، وانا كنت كنخدم لدرجة كان عندنا اول date غنلعبوا هذه المسرحية، جاي من ميريكان، درت le vol، جيت وصلت لكازا vers داك 10 ديال الصباح، 12 لقاتني في سلا كتمثلي. كن répéter وحتى عندنا المسرحيه. Donc كنت كنرهق راسي بزاف، كنت نقول انا راه مزيانه، راه الحماله ماشي مرض، ما بغيتش نجلس للارض. هي effectivement ماشي مرض، ولكن انا خصو يدير ويقيس، ماشي يزيد فيه. Donc في الاشهر الاخيرة كليتها. امتى قلتي الله يسمح لنا بالوالدين غيتا مع راسك؟ فملي حملت. في كل لحظه، في كل ثانيه. آه، الله يسمح لنا. الله يسمح لنا بالوالدين. زعما هما ممكن والدينا في واحد الوقت كان عندهم العوين، كانت الجاره كتعاون والخاله كتعاون وبنت الخالة كتجي تعاون حتى هي. دابا في هذا الوقت كلشي ملهي في راسو، حتى واحد ما كيتيق انه يدخل شي واحد براني من غير العائله. كتخاف، كتقول ناري دابا توقع لي شي حاجة لبنتي، دابا توقع شي حاجة ما بغيتهاش. Donc حتى العوين ولا avec modération، ماشي طالقه العينان انه شي واحد خصك. لا عاونتيني ب les conditions ديالي، حتى انا مصعب الامور. فهمتي، انت ام صارمة يمكن غيث. انا ماشي صارمه، انا غير كنخاف انه شي حاجه، حيت كيف قلتي حنا عندنا واحد الحدس شوية قوي. كنخاف واحد الحاجة حسيت انها غطرا ونتغاضى عليها وطرا. وغطرا، وغتبقاي تندمي في راسك. آه، غنبقى ديك الساعات غيقفر راسي معايا. Donc كنحاول انه نرد البال بزاف ديال les détails. كيف قلت لك راه الدراري الصغار مشكله، خصك ديما ردهم بال، عندك يطيحوا في كاع l'âge، عندك يتخنق. هادشي راه كنوض نطلع عليها وهي ناعسه واش كتنفس. والله العلي العظيم. Donc ماشي شي صرامه، ولكن نقدر نكون في المستقبل اكثر صرامه في التربيه. انت قلتي قبل من نبداو الحوار ولا في التليفون، قلتي ما باغاش نبكي. علاش كتعتبري الدموع ضعف غيتا؟ نقول لك واحد الحاجه. قولي لي. هو كنا عندنا تناقضات، ياك؟ انا التناقض اللي عندي parmi الكبار انه لا بكيت في التمثيل قوة ولا بكيت في الحقيقة ضعف. هو ماشي ضعف صراحه، انا بالعكس نشوف. هو ماشي ضعف، هو ça dépend على قدام شكون. اكثر مرة بكات فيها غيتا؟ ممكن في الوفاة ديال بابا الله يرحمه. وتا ملي ولدت كنت كنبكي بزاف، باش نقول لك الحقيقه، لانه كتب عليك الكذاب يقول لك زعما راه شي حاجة سهله. راه la femme الجسم ديالها كله كيتبدل بزاف، كيطيحوا في اكتئاب ما بعد الولاده. انا حاولت نتحدى راسي ونقاوم باش ما نطيحش فيه. الحمد لله، اللهم لك الحمد والشكر، بنتي ما خلات ليش الوقت باش نفكر فيه. ولكن تمني وليت كنت كنبكي بزاف. بزاف بزاف. غيتلاقاوك غيسولوك شنو غيرات فيك بنتك. انا بغيت نسولك شنو غيرات في باباها، شي حوايج اكتشفتي انهم غيراتهم في زمان. مع بنته بزاف، ما شاء الله، الله يحفظهم. وانا شي حوايج ممكن انا ما شفتهمش مع بابا، ما انت عارف l'histoire ولا ما عارفاش، ما عليناش. كنشوف راني كتعيشهم مع بابا، donc حتى داكشي اللي انا تحرمت منه plus. بحال شي الحوايج؟ هو كيلعب معاها كيفاش انا ça veut pas dire ان بابا ما لعبش معايا، ولكن بابا كان مسافر، ما كانش عايش معنا، كان في المانيا. Donc انا بزاف د الحوايج كنشوف دابا راني كتعيشهم مع بابا، كيفاش كيلعب معاها، كيفاش كيبدل ليها، كيتهلا فيها، يوكلها، يتنعس حداها مخشيه فيه. داك الاهتمام زوين بزاف و full time، يعني ماشي انا كنت كنحس به مرة في العام، جوج مرات، مقطع، يعني على حسب ملي كيجي للمغرب et tout. سمحي لي على السؤال، ولكن غرتي من بنتك شي لحظة ملي كتشوفها كتعيش داك الشيء مع بابا؟ Jamais de la vie. قلتي علاش بنتي ماشي انا؟ حيت حنا كنغيروا بوك الاساس شوية مغيار. كنت خايفة انه نغير منها على باباها، ولكن العكس تماما، بالعكس كنقول لها لا، غير حبها، غير بوسها، غير عنقها، ها هي حداك. كتستمتعي بداك الحب وديك العلاقه. بزاف بزاف. شوف، من اصعب الحوايج اللي كتجيني انا انه واحد مشهور يتزوج وحده مشهوره. كنظن انه ما كاينش الغيرة فينا. كتغيري من نجاح راجلك ولا راجلك كيغير من نجاحك غيتا، بكل صراحه؟ ما نظنش. لا. شو ملي جلست مع راسي سولت راسي هذا السؤال. حنا كنسولوا اسئلة وكنخرجوا منهم اسرار اللي ما عمرنا. انا معاك، نقدر نقول لك نقدر شي مرات شي حاجة دارها زوين نقول حتى انا بغيت، ماشي زعما نغير منه، نقول يا عجبني هذا ال projet ما كرهتش. حيت دابا زهير تبارك الله ما شاء الله عنده واحد la présence sur scène، راه تكون شايفها، راه تبارك الله ما شاء الله راه واعر بزاف sur scène. كنقول حتى انا بغيت نتعلم ونولي بحالو. بحالو. ما زعما راه انا جربت المسرح، ولكن راه زهير ما شاء الله. كيقول لك انا فخور بك؟ كيجي شنو اكثر مرة قال لك انا فخور بك؟ امتى؟ في الدور؟ ممكن هاد الاخر هاد ديال انا وانتي. انا ديال الحياه زوين. حيت انت راه ما كيشبهش ليا، ياك؟ ما كيشبهش ليك. بيا زعما. ما كيشبهش ليك، لا. ولكن عندي واحد السؤال دائما كنقول غادي تكوني معايا interview غنقولوا وعلاش باقي ما جاش السيناريو والمخرج اللي غيطلع الموهبة الحقيقية ديال غيتا كزو؟ لانه انا عارف الداخل ديالك والله حتى بركان ديال المواهب، ماشي حيت صديقه ديالي، ولكن باقي كنشوف انه باقي جاي السيناريو وباقي جاي المخرج الحقيقي اللي غيطلع. ممكن. شو انا كنامن بال timing، كاين واحد التوقيت ربي غادي يقول لك راه هادي ديالك غتجيك. كتجي. ولكن انا الادوار اللي كندير زعما لا لاحظتي، واخا كنشاهد فيهم بزاف. وكنحاول نبدل بزاف من كيف كيقولوا الجلد ديالي. يعني غناخذ واحد ال personnage ممكن يكون عادي، شي تقراه عادي، ولكن انا غنزوقه، غندير ليه la touche ديالي من اللبس. غنحاول نهضر مع المخرجه، انا كنقترح هذه، ولا المخرج انا كنقترح هذه ولا هذه، من المشيه، من الهضره، من les tics، من الطريقه، من غير ال vocabulaire كنبدلو. donc كندير مجهود كبير في اي personnage، واخا يكون غير صغير، واخا يكون عنده فيه اي 10 les séquences، مسلسل كامل، كنحاول. رجعوا انا وانتي، كيفاش عشتي النجاح ديالو غيتا؟ فرحت به بزاف، فرحت به بزاف، surtout انه كنت حامل ديك الساعه. حامل. ما عمرني جاوبت على هذه القضيه، كيسولوني بزاف ما كنجاوبش عليها. كنت حامله وكنت كندير مجهود triple، يعني والممثلين ماشي كلهم عارفين اني حامله. كانت عارفه المخرجه، la prod، من الممثلين بحال بشوي بشوي بديت كنقولها لهم باش ما يتعاملوش راه ديال البال، يتعاملوا مطلوقين مرتاحين، فهمتي؟ وكانت عندنا واحد اللقطة انا وسلمى صلاح الدين، تدفعني ودفعاتني. انا ما كنتش، انا ما كنحشمش، ما كنتش عارفه la gravité de la chose، باش ما نكذبش عليك. دفعتني واحد ثلاث المرات، après ما قلت لها سلمى وتقولي اه ويلي دفعتك، اسمحي لي، فهمتي؟ تخيل سلمى كتقول. سلمى حبيبه، سلمى حبيتها بزاف هذاك ال tournage. donc زعما كان التعامل معاهم حتى هما من بعد ما يعرفوها، كلشي كيفشش، كلشي كيشري، كلشي كيتهلا فيا. الزبير مسكين ما كرهش يكوموندي ليا داكشي كامل اللي يلقى في واحد l'application. كلهم كانوا ظريفين الصراحة معايا، surtout من عرفوني حامله. زعما انا كنت كنتعامل مع اربعة الناس: سلمى، ايوب، زبير وقمر. زعما اكثر اربعة الناس كنت كنتعامل معاهم، كانوا زوينين معايا بزاف وردوا البال معايا ورادين معايا البال وشدوا فيا وكون هابطة في الدروج. donc كان واحد الاهتمام زوين. غير الممثل كيحترم الخصوصية ديال الممثل الاخر. انت كنتي مخبيه الحباله ديالك، ولكن ما خرجوش في les techniciens ولا الممثلين، ما مشوش كيقولوا الناس. خويا انت عندك الجواب، عيطتي باركتي ليا قبل ما annoncer. هادشي هذا هو السؤال ديالي: كيقلقك هادشي انه الممثل في البلاطو ولا ال technicien ولا المخرج X ولا Y كيشتغل في البلاطو ما كيحترمش خصوصية ممثل اخر؟ شنو نقول لك اللي كفس، نقول لك اللي كفس، كنت جاتني une réaction allergique من البلاطو. انا خلطت واحد جوج دوايات ما خصنيش نخلطهم، وبديت كنتنفخ وكنتسد. d'ailleurs داز واحد la séquence راه عينيا كيبانوا فيها مسدودين. مشيت للطبيب. ملي مشيت للطبيب قلت لهم راني حامله، شحال عندك؟ عندي ديك الساعة شي شهر ونص ولا شي حاجه. صاحب زهير في لوكسمبورغ عيط، الو، مخبيين علينا، شنو قالت هذه l'infirmière؟ كلشي في المغرب كيوصل الخبر. لانه هذا السر الطبي هذا كيكون يعني ما خصش تخرج. انا جيت كمريضه، انا كمريضه، انا ماشي غير تلفزيوني ولا مشهورة ولا، حسام الخصوصية ديالي. جيت عندك مريضه، ما مشيتش انا صاحبو في لوكسمبورغ كيعيط كيكا علينا علاش حنا كنا مازال ما قلنا حتى واحد داك الساعات. تقدر تكون ما قلناش الاقرب المقربين ليك. انا ما قلتهاش دغيا، ما كنهضرش انا ماما وخوتي. كتخافي من العين غيتا؟ ماشي العين، هو الطبيبة قالت لي بلاتي 3 شهور كيتبد داك الشيء، وماشي تصدق قايله لك ولا حد ما تكملش ولا شي حاجه. ديك الساعة تيحن الله. شنو اكثر حاجة كتخلع غيتا كزوني؟ الموت. الموت؟ آه. علاش؟ حيت النهايه، مكاينش فرصة ثانيه، صافي c'est la fin. و surtout الناس اللي ميت لهم شي واحد قريب ليهم غيفهموني، ما كاينش صافي، ما كتقولش راه مسافر غير رجع، راه خارج غير رجع، راه مسخر، راه غضبان، سالينا. كتبغي تحلمي بالناس اللي فارقوا الحياه؟ انا ماما وحق الله كتقول لك نهار ما جدي كتمنى، والله ديما كتقول، كتبكي، جات لي كذا، كتمنى انه يتشوفوا غير في المنام، في الحلم، وقالت لك عمرها شافتو وهي كانت عندهم علاقه. انت كتمنى؟ كنحلم ببابا، ملي كنحلم بيه كنفيق فرحانة بزاف. واش كيوقع ليا في الحلم؟ كنبدا نقول ليه ولكن انت راه ميت، كيبقى لي واحد التخربيقه في دماغي وكنفيق فرحانه. شنو صعيب اكثر، الحب ولا الفقدان كيف كنقولوا؟ الفقدان. الفقدان اكثر من الحب. شي نكون كنبغيك وتكون بخير وكنشوفك مزيان وكنقدر نعنقك ونبوسك ونحس بك معايا، راه كاين، ولكن صافي الفقدان، فقدتي واحد الحاجة راه لا رجعت فيها. زعما شوف، جوج الحقائق اللي كاينين من غير الكوارث الطبيعية واللي انا كنامن بهم: الولادة والموت. هي شي حاجة اللي ملموسة كتحس بها، اما اي حاجة فيها فرضيات، اي حاجة الحقيقة ديالك ماشي هي الحقيقة ديالي. انا وياك في نفس البلاصه، غيسالي هاد l'interview كل واحد فينا كيفاش شافو. ولكن الموت والولاده حقيقة محتمه، صافي راه مات، انا لا خليتيه غيتفرتت وغيتحلل. والولاده كتحس بشي حاجة خارجه، كتشوفها ملموسه. من غير كنهضرش على الكوارث الطبيعيه، داكشي ديال الله سبحانه وتعالى، الفيضانات والزلازل وداكشي هما حقيقه، ولكن الشيء الاخر كلهم فيهم فرضيات. دويتي على باباك، سمحي بغيت نسول، ولكن شنو غتعاودي لبنتك رانيا على باباك؟ شنو كتقولي لها عليه؟ نقول لها كان كريم وكان يكون كيبغيك بزاف، لانه كنهضر لها عليه وكنوريها تصويرته، وهو ما عندوش الزهر وانت ما عندك الزهر انكم ما تلاقيتوش، يعني الزمن كان يمكن غيتلاقاو في شي بلاصة احسن، شي نهار، في شي ساعه، في شي وقت. اكيد، هذه ما فيهاش. كنا نتوما الممثلين الجداد او لا الجيل الجديد، باقي كتقدموا التمثيل بحب وشغف ولا على قبل الفلوس بكل صراحه؟ بجوج. بجوج، ولكن بعض المرات على قبل الفلوس غيتا. لا. لانه ممكن نلعب دور ما مخلصش فيه مزيان ولكن عجبني. D'accord، هادي انت. غير هو انا كندوي على دابا انا معاك كندوي على راسي. شي دابا خويا جود، دابا حنا عندنا واحد الحد في هذا الوقت انه كاين حتى les réseaux sociaux، كاين ال social media، كنقدروا ندخلوا منهم واحد الرزيق ديالنا اللي غنطلب الثمن اللي كنستحق واللي كنستاهل لانني خدمت عليه ولا l'image ديالي كنستاهلو، وفي نفس الوقت كيكون واحد ال balance مع التمثيل. التمثيل راك عارف ما فيهش زعما شي خلاص extraordinaire، زعما ماشي شي حاجة خياليه، mais كتاخذ شي حاجة اللي كتستاهلها كانك قاري في ال domaine وانك واحد الانسان موهوب و discipliné وكتلعب الدور انه كيكون اضافه لذاك العمل، donc تاخذ داك الثمن اللي كتستاهلو. شنو الذكريات اللي عند غيتا مع الطفوله؟ من غير لعبتي بزاف، كنتي كتلعبي بزاف كنتي؟ واحد الحاجة قولي لي. ولي قلبت عليها ما عاقلة على والو. باش اش من l'âge بديتي كتعقلي؟ ما عرفتش. Collège، lycée؟ عاقله collège، lycée عاقلة عليه، عاقلة على المدرسة شويه. وبغيتي تفكر؟ عاقله، نبغي نتفكر. وقلبت، كنت لقيت انه ملي كيكون وقع un choc، واحد traumatisme، الدماغ باش يحميك كيمسح لك هذوك الذكريات. انا ما عاقلاش، عاقلة على داكشي اللي عاقلة عليه مع بابا، شوف فيديو، كنا كنحطوا كاميرا وكنصوروا وكنشوفوا، ما عقلاش. ما كيجيوش شي واحد كيكتبوك في انستغرام انا صاحبتك قريتي معايا في ابتدائي؟ لا، هذاك الشيء عاقلة عليه. هذاك الشيء عاقلة عليه. ما عقلاش على ال quotidien. ال quotidien. شنو كنا كنلعبوا، شنو شوية مع خويا، bien sûr انا عاقلة عليه، عاقلة على شي حوايج واضحين كبار. داك الشيء والله ما عاقلة على شي حاجه. بما انه حنا كنهضروا على الذكريات وداك الشيء، كل ممثل في البدايات كتكون عنده اما ذكريات زوينة ولا خايبة على حسب الناس اللي تلاقاهم. انت كديره ذكرياتك مع الممثلين، مع زملائك ولا مع الناس ديال ال domaine، كانت زوينة ولا خايبة؟ شو خويا، انا اول projet رسمي خدمت فيه هو ياقوت وعنبر. ياقوت وعنبر. تنمروا عليا مزيان. شكون الممثلات؟ المهم l'équipe artistique. تنمروا عليك. لانه كان اول دور ديالي، انا جيتهم قطر بيا السقف وتعاملوا معايا خايب، ولكن من بعد ملي عرفوني شنو كنسوا وعرفوني كي دايرة وعرفوا حتى انا ملي كنمشي ماشي كنسكت، دابا تعلمت نسكت. مشيت لشي واحد البلاصة جديدة كنسكت كنسمع، انا كنمشي تنهضر ونتصاحب وكنشوفهم في التلفازه وفرحانه ونقدر نكون مبهوره واول projet كبير، المهم درت مجهودات وكنخدم كيفاش كنوجد ال personnage، هذاك الشيء كله ملي كتكون انت باقي جديد على واحد الحاجة هذاك الشيء كله كيبرزطهم. شنو من الحوايج اللي سمعتيهم باسطوك في ديك الوقيته؟ باقي نعقل كنا كنقراو في السيناريو وكانت واحد الجملة بالفرنسي قريتها وانا نسمع واحد الشخص ممثل ولا ممثلة ما نقولش داك يعوج بديك الطريقة كيفاش انا قريتها وانا سمعته ودرت مسي ما سمعتش، حيت انا ديما كنحط حسن الظن كنقول واقيلا انا تخيلت، سمعته. وداك الشخص كان ال tournage كامل كيحاول غير ينقص مني، غير يتعامل معايا خايب، غير يتنمر، غير يقول هضره ما مزياناش، غير يخليني نشوف شي حوايج ما خصنيش نشوفهم. وانا بحال نقول لك بحال شي bébé صغيور، انا يلاه داخله لذاك ال domaine ما فاهمه والو، اول projet كبير غنخدم فيه. Mais مع الوقت فرضت شخصيتي، فرضت القوة ديالي، داخله سوق راسي، ما عنديش مع المشاكل، انت تعرفني في ال domaine ما عنديش مع المشاكل، وداخله سوق راسي، عمرني هضرت على هادشي وما عمرني ناوي نهضر فيه ولا نقول شكون. شكون. صافي. راسك عرفتي، ولكن كلاسيتي داك الشخص. Bien sûr. كتلاقيه دابا كي كتشوفي فيه؟ السلام السلام. وكتقولي السلام، مازال كتقولي السلام. كنقول السلام. قلت لك تعلمت نتعامل مع اشخاص ما عنديش معاهم. ولكن غير ما كتقوليش مع راسك علاش خلاونا هاد الناس نبدلوا من شخصيتنا ونبدلوا من جلدنا، خصنا نبقاو حنا هما حنا. لا لا، لانه حنا في كل وقت خاصك t'adapter عليه. حتى دابا الوقت اللي كان شحال هادي ما كانوش les réseaux sociaux، علاش الوالدين غيتخلعوا؟ كنا كنتفرجوا في التلفازه عادي حنا. دابا الولد ما خصوش يتفرج في التلفازه وعزلي فاش يتفرج، وعندك التليفون وعندك، donc كل وقت خصنا نتادابطاو عليه. انا ضد اننا نبقاو في بلاصتنا ما نتبدلش. داكشي الاساسي ديال نبقى صادقه، ما نافقش، ما نسرقش، ما نكذبش، من ولكن شي حوايج خصني نتادابط عليهم. لو تكلمتي على ياقوت وعنبر، ياقوت وعنبر مسلسل ناجح من المسلسلات الناجحة اللي في المغرب. نتوما بزاف ديال الممثلين الجداد نجمتوا تما بالاسماء، يعني نتوما ممثلين شباب شي خمسة ولا سته، كلكم وليتوا نجوم ورا ياقوت وعنبر. وعلاش؟ لانه ياقوت وعنبر مسلسل واعر، ولا لانه داز في كوفيد وكان الناس ما عندهم ما يداروا مقابلين غير التلفزيون؟ بكل صراحه. بجوج. بجوج. انا نقول لك اللي كاين. عاوناتكم كورونا. شوف، كان مسلسل زوين بكل المقاييس، ممكن انا بالنسبة لي احسن casting داز شي مسلسل مغربي. مغربي. ما كاينش شي دور، شي الله يجعل الدور الصغير. وهذه تحية كبيرة لمن فاطمة الزهراء الريطب صاحبتنا. فاطمة الزهراء. هي اللي ما وقفات على ادق التفاصيل. ما كاينش شي ممثل ما كانش زوين، ما كاينش. جبدوا لي، تحداك جبدوا لي في ياقوت وعنبر. وفي نفس الوقت القصة كانت زوينه، كنا حنا حابين بعضياتنا، واخا هادشي اللي قلت لك زعما، واخا بغض النظر على هذا الشخص، ولكن انا ممكن داك الشخص ما صورتش معاه حتى بزاف من séquences، ما كانوش عندنا بزاف مجامعينا، mais كنا حابين بعضياتنا، كنا حابين ال projet، بغيناه ينجح. وفي نفس الوقت جات كورونا، الناس خصهم يتفرجوا. فرجوا، ما كاين ما يدار. ولكن نقول لك واحد الحاجه، واش عرفتي شحال من مسلسل كان هذاك العام مغربي؟ كانوا بزاف مسلسلات. شي 10 ولا 12. والناس هضروا على ياقوت وعنبر. الحد كاين، الحد تيلعب دور. Bien sûr. Bien sûr، هي واحد la formule، واحد المعادله. Projet زوين، وقت مزيان، قلت لك ال timing. وجوه جديدة زوينه. اه، وكيعرفوا يمثلوا. كيعرفوا يمثلوا. اما دابا كاين وجوه زوينين كيحمقوا تبارك الله ما شاء الله، ولكن ممكن موهبة التمثيل ربي ما عطاهاش ليهم. كيقلقك الموضوع انه تشوفي ناس كيمثلوا ما عندهمش الموهبه؟ لانه عندي غيره على ال domaine. ياك؟ ماشي ضدهم هما، الله يسهل على الجميع، ولكن كنقول dommage، كان دور زوين، ممكن فلان تمثلو حسن، ممكن فلان يكون حسن، mais هذاك الشيء ارزاق ديال الا الله. كنتي رجعنا لياقوت وعنبر، شكون الممثلة اللي كاينه دابا تعطيها دورك وتقول لي غتمثلو زوين؟ قولي غيتك زوين باقي. لا، نقدر نفكر في شي وحده اخرى دابا، ممكن بوتينا اليعقوبي. بوتينا يعقوبي، حيت كتشبه لك شوية في صح، كتشبه ليا. عندكم نفس البياض. التقاسيم والبياض. والبياض. كتمثل زوين تبارك زوين. الله. بوتينا يعقوبي. شكون الممثل عندك معاه ذكرى زوينة ما عمرها غتنسى لك حتى اليوم؟ في ياقوت عنبر. سعد موفق. سعد موفق. اه، لانه كانت حتى واحد la séquence كنا لعبناها انا وسعد وندى، كانت magnifique، كان زوين. ديك الساعة ندى مازال ما كانت صاحبتي. يلا تصاحبنا من صاحبتو. تما، كانت معايا في كونسيرفاتوار ولكن ما كناش صحابات، تما تصاحبنا بزاف. كانت واحد la séquence زوينة ديال اول مرة غيعرفني انا على اختو سعاد، وهي كيفاش هضرات معايا بديك لغة الاشارة الإشارة. اللي مشات تعلمات لها، برافو عليها، وكيفاش داز واحد le courant magnifique. وسعد كان انسان زوين، وكان كيبقى يقول لي ردي البال هادي، انا كيعجبني اللي يرد معايا البال، نديرو هادي، اش بان لك هادي، ونجلسو انا وياه نحطو la séquence، نخدموها، نديفلوبيوها باش تعطي شي حاجة سعد. زوين من اطيب خلق الله. غير عندكم فوبيا انه انت، لا، انت شفت انه ما عندكش، ولكن كاين الناس عندكم فوبيا انكم تتكلموا على بعضياتكم في الحوارات. كاين ممثل اللي قبل ما يدخل l'interview يقول لك عندك تجبد لي شي واحد، attention، انت ما عندكش هذا المشكل؟ جبد لي اي واحد نهضر معاه كاع عليه. ما عندكش هذه العقده؟ لا. ثقافة الاعتراف زوين. علاش ما نشكركش؟ انت زوين. بصح انه الفنان كتلة عقد نفسيه. خويا، ما اي انسان فينا عنده عقد عنده نفسيه. عقد ومن نفسية. داك العقد je pense داك الضغط كيخرج واحد الحاجة زوينه، ممكن فن، ممكن ابداع، ممكن شي عالم في شي حاجه. راه الاغلبية ديال العلماء دازوا من مآسي. Donc ياك. شنو كتمنى غيتا الكزولي الغيتا في القادم؟ شنو كتمنى لنفسك مع راسك؟ كنتي كتقولي كنتمنى لنفسي هادي هادي هادي. كنتمنى ربي ينصرني، لانه كنحس براسي مضغوطه، ما نكذبش عليك. نحس بواحد الضغط، لا لا من ناحية ام، لا من ناحية فنانه. كنتمنى ربي ينصرني، هو اللي قاد لي الطريق، هو اللي قاد لي كل شيء، انا مخليه عليه هو يصيب كلشي. ما كانش تعاودي لي شوية على شنو هما الضغوطات اللي كتحسي بهم؟ خويا، le fait انك ام راه كاين ضغط، ضغط ديال المجتمع. كيف ما عندك. تنجحيش كأم؟ خايفه، ولكن كنظن ربي ما يخيبنيش، لانه انا كان كيف قلت لك صادقة مع بنتي الى اقصى الدرجات. والمجتمع شوية شوية فضولي من واحد الناحية وقاسي، يعني ديما كنطيحوا في الاحكام. ما كلاتهاش، راه عندها شي مشكل، حليبك ما كافيش، هادشي كيبرصط. عافاكم ما تبقاوش تقولوا. شنو الحاجة اللي عشتيها وتبسطاتك شي مرة؟ بزاف، حليبك ما كيشبعش. انا حيت كنت دايرة باقا رضاعه طبيعية 100%، مقاتله مع بنتي، واللي كيرضعوا راه كيفهموا. انت خايفة منها، وانا غير كنحاول ن contrôler الخوف ديالي باش ما نوصلوش ليها، حيت هي كتحس. بزاف بزاف من هاد، مثلا لا ماشي بحال هكا، بعدا غير وكليها، شربيها، نعسيها، شنو، هزيها، هذاك الشيء خلي الام تكلف به. ما يبقاوش يدخلوا لينا في التربية ديال ولادنا، حتى حد ما يتدخل في تربيه ولد شي واحد. خويا راه انت غتمشي اللي بغيتي تهزيها، راه انا اللي غنوحل فيها. هادو ناس العائلة ولا الاقارب ولا شكون اللي كلشي؟ الاقارب. شوف شي الدري الصغار en général، حيت كنت قلت واحد المرة اختي، قلت لها كلشي كيفتي، علاش كلشي كيفتي؟ تقول لي حد دابا هما كلهم عندهم واحد l'expérience. دوزنا التربية قبل منك. ممكن التربية ديالك ماشي اللي بغيت انا، وممكن انت عندك واحد القدرة ديال التحمل انا ما عنديش. حد باغي نهز، انا ما كنقدرش نهز بزاف. انا ملي كنت كضرني يدي، كضرني ظهري، ما نقدش. كل واحد والجهد ديالو. انت كتقدري تحمليها، برافو عليك، مزيان، كملي. ولكن علاش تحمليني انا داك المسؤولية ديال ما حملتهاش؟ انت بركة انك خليتي خدمتك وجلستي معها في الدار، هذا هو الضغط على الممثلة. انا ممكن خايفة تفقدي la carrière ديالك بسبب تربيه بنتك؟ لا ما غنفقدهاش، لانه انا واخا عندي خطوات بطيئه ولكن ثابتة. ولكن ربي مكتب شي حاجة انا مكتبه. ولكن حتى les réseaux sociaux خلاونا انه نكونوا ديما présents، ماشي ولا بدا دير مسلسل ولا فيلم ولا شي حاجة. وهو الحمد لله على نعمه المواقع التواصل الاجتماعي، ديما حاضر، ديما كتهضر مع الناس. قد تصوري فيديو واحد انت قلت يضرب صافي. سميتو شنو كتمناي لغيتا الممثلة في الايام الجاية؟ كنتمنى لها كيف قلتي شي projet اللي يبين الموهبة الحقيقية ديالها ان شاء الله. موهبتك كتقولي انها مظلومة؟ لا نوعا ما شوية. حرام غيتا. ماشي انا كنقول كل واحد كيشوف راسو انه كيستاهل الاكثر ويعطي اكثر، ولكن للاسف حنا في واحد ما نقولوش المغرب، مع ناس دايرين بينا ما كيحترموش المواهب الحقيقية. شنو نقول لك اخويا جود، واحد الحاجة انا ما غنلومش هذوك الناس، انا نقدر نلوم راسي. ممكن انا ما سعيتش كفاية، خصني نزيد نسعى. ممكن انا ما développ يتش شي حوايج ن développer هم، ممكن ما خدمتش على شي حوايج ممكن نزيد نخدم عليهم. ما كيعجبنيش نقول ال train مشى عليا، انا اللي تعطلت. نتحملت انا شوية ديال المسؤولية، والحمد لله انا الادوار اللي كنلعب كي marquer و، عطاني بيلانتي كن marquer، ما كنزقلوش. ما عليناش دابا بيلانتي داير الباس المغرب، donc ما كنزقلوش. ما كنزقليش. هذا هو. ان شاء الله بيلاتي جاي يكون احسن واحد، لا غيتقبل الشكر كما كيقول. المشاهير عندهم الحق يوريو ولادهم في مواقع التواصل الاجتماعي؟ من حقهم. من حقهم. علاش باقي ما وريتيناش لالا رانيا؟ وريتها لك انت. وريتها لي انا. ولكن انا كنقول ممكن تكبر وتكون هي ضد. ياك. انا ديال الفكرة، وممكن بحال دابا تمشي للمدرسة ويبرسطوها، وممكن غدا ن partager ها. انا ما عندي حد الان، انا كنعيشوا نهار بنهار، نهار بنهار، الساعة بساعتها. ممكن كيف قلت لك هي تكون contre وتكبر، يبداو يبرسطوها في المدرسة وشناك شنا هادي، اللهم خلاها بعيدة مسكينه داخله سوق راسها، مرة كتبان ودينتها، مرة كيبان ضويصه. الله يحفظها يا ربي. اش من درجه وصلتي لها التصالح مع النفس غيتا؟ اش من نعطيك درجات 10%، 100%، 90%، 80%؟ والله ما عرفت. ما عرفتي. انا على حساب الحالة النفسية، واش ناعسه ولا ما ناعساش. كنت ناعسه كنفيق فرحانة وعاجبني الحال. كيعجبك النعاس؟ حيت تحرمت منه بزاف اخويا جود. وانا واحد الانسانة كنفضل النعاس على كل شيء، على الماكلة، على الخروج، على الناس، على كل شيء. donc دابا مع رانيا النعاس يتخربق بزاف، mais bon الحمد لله. توحشتي النعاس؟ ما كانتيش تمشي شي مدينة تبقاي ناعسه تضرب، ولكن خاصني ما يكونش عندي في دماغي رانيا بوحدها ولا مسؤولية. كاين استعداد للامومه مرة اخرى؟ صعيب. شوف نقول لك واحد الحاجة، انا على قبل هي نبغي لانه غنبغي يكون عندها اختها ولا خوها. داك النهار جالسة وكنفكر دابا كنقول بنتي غتكبر وغتجوز ان شاء الله وغتولد، وولادها ما تكون عندهم لا خالتهم لا عمهم. بحال هكا بقيت كنفكر ونقول وصافي دابا انا صعيبة بالنسبة ليا، لانه باقي في المعمعة كيف كيقولوا. ان شاء الله مع الوقت يا ربي تكون شي حاجة صالحه باذن الله وفي الوقت المناسب يا ربي. donc بالنسبة لك الناس اللي كيفكروا انهم ما كيزيدوش يولوا، داك التفكير اناني ياك؟ ماشي اناني، ممكن ما يقدروش، ممكن ما قادينش، النفسية ديالها ما قاداش. شنو غتجيب انسان تادبو؟ لا. شوف اخويا جود، انا ما كنحكم على حتى شي واحد. اللي بغى يدير شي حاجة مسلكاه، غير ما ياديش، الله يسهل عليه، صافي. والله يسهل عليك غيتا. آمين. استمتعت بالحوار ديالك، ما كرهتش اكثر أنا. ولكن الوقت هو هذا. شكرا لك بزاف. سخيت. كنتي بغيتي تقولي شي حاجة وتهضري عليها ما هضرناش عليها؟ أه لا، هضرتي معايا في كل شيء. هضرنا فرحانة انا هضرنا في معاك. الجديد اللي كاين عندك، وان شاء الله نشوفك دائما في ادوار زوينة ونشوف يا ربي، راني في آمين. اعلى المراتب. يا والله ربي، الله آمين يسرك أخويا. ويوفق لك امورك يا امين اخويا جود، الله شكراً. يحفظك ليا، الله يكبر merci beaucoup. فيك.